علموا أبنائكم حب الوطن. تربية. أنا أقول لأخوي أبو محمد أقول شكل العمانيين ما عندهم مشاكل مع زوجاتهم أبد نهائي نهائي والله. طب أنا والله صادق، شعب لطيف ومضياف ويكرمونا. وطن كعمان هذا الخير كله لا يذكر. وطن كعمان هذا الخير كله ما يشكر في هذا الخير. احنا العمانيين تقرا في نصهم ما بقول لك حاجه والله العظيم ثلاثة. يعني انا في المطار اول مره اخش مطار البلد دي واقف في الصف، حجمي ظاهر منه يعني كده شبعان معضل شويه كده الحمد لله. فالضابط بعين في الصف كده قام قال لي ورا ريفرم، قال لي نجي. قلت له انا من السودان. قال لي انت من السودان؟ ايش اللي موقفك هنا؟ قال لي روح خليه يخلص لك اجراءاتك. فانا مشيت للضابط عشان اختم له وجوازي حاله يدري في سؤال. فعاين في الجواز كده يعني استغرب ان جوازي ده ليه منتهي كده. فقال لي خلاص يا اخي انت سوداني، روح شوف. بقول لك انت سوداني شوف الافتخار والعزه في الكلمه ذاته، انك انت سوداني تفتخر انك انت سوداني. تخش البلد دي بعد الحرب دي ما قام واحترام وتقدير. لما واحد فيهم يسالك يلقاك انت سوداني يسالك يقول لك بلدكم حالها شنو، تحس من عيونه انه فعلا داير يعرف اخباركم شنو، ومش عشان انا قاعد فيها. في ناس بعدين حتجي وفي ناس قبالي قاعدين ما في واحد فيهم يقدر ينكر يقول انه البلد دي هنا ما قاعدين يحترموا السودانيين. وقف عند جبال مكة وقال والله إنك أحب البلدان إلى الله وأحب البلدان إلى قلبي، ولولا أن أخرجني أهلك منك ما خرجت. شوف من هذا أحب البشر لرب البشر يخرج من بيته ومن وطنه ويقف ويعلمنا. ترى كلها تعليم، كلها تدريب، كلها منهج يعلمنا حب الوطن.